ما زالت حالة من الغموض تسيطر على نادي الهلال في ظل عدم حسم أي صفقات أو وضوح الرؤية بشأن المدير الفني الجديد الذي سيقود الزعيم خلال الموسم القادم خلفا الأرجنتيني رامون دياز. وكشفت صحيفة الجزيرة عن تشديد من جانب إدارة الهلال على جميع اللاعبين المقيدين في الكشوفات سواء محليين أو أجانب بضرورة الالتزام بموعد انطلاق التدريبات المحدد له الأحد 25 من يونيو الجاري. ويبدأ الهلال استعداداته للموسم الجديد بحضور اللاعبين إلى مقر النادي في الموعد المحدد قبل سفر إلى النمسا لخوض معسكر خارجي تحت قيادة المدرب الجديد المنتظر الكشف عنه خلال الفترة القادمة. وأوضحت الصحيفة أن الهلال سيضم أكثر من 12 لاعبا إلى المعسكر من مواليد 2002 و2003 بالإضافة لعودة اللاعبين المعارين. وسيشهد المعسكر تواجد الخماسي الأجنبي موسى ماريغا، غوستافو غويلار، ميشيل ديلغادو، أندري كاريلو وماتيوس بيريرا.